الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أستغفر الله